لكن هيك بدهم يجوزوني درويش ليخلصوا مني، هيك قالوا. بديش أكذب عليكي بنت عمي، وقالوا أكثر من هيك كمان. شو قالوا دخلك؟ قال بلكي إذا جوزوكي درويش، كيف بدي أقول لك إياها، يعني بيخلصوا من إيه؟ من ولك احكي بنت عمي تخافيش. قال بنت عمي بيخلصوا من عينك. هسه مشان هيك معذبين حالهم ومجمعين حالهم وجايين مشان يخطبوني لهالمقمل درويش. لا أني قلت لهم بقبل بقرض بس مش بسعدان. ولا بيي من الصبح قاعد عم يقنعني، يا بيي لازم تتجوزي مين ما اجاكي، شو ما كان العريس لازم تقبلي. توافيق بنت عمي، اصحك تقبلي بهذا درويش. ولك فشروا بنص عينهم، ولك أني بقبل بالقروض وبقبلش فيه. أني مش زعلانة غير من هذا درويش الأخوث كيف قبل معاهم، ولا بيي بده يخلص مني وبس. والله يا حبيبتي أنا قلت إنه من واجبي خبرك. آي كبر واجبك يا أختي. بدك شي بنت عمي؟ بدي سلامتك حبيبتي. بخاطرك حبيبتي. مع السلامة. مع السلامة.